إحنا زي ما إحنا اتفقنا إن الفيديو ده هيبقى لنقد التصميمات. آآ يعني هنبتدي بداية جديدة، أو إن إحنا بداية هنبني عليها مشاريع. كان في الفيديوهات اللي كانت قبل كده أو في التسجيلات اللي كانت قبل كده، كنا بنطلب تصميمات منفصلة إلى حدٍ ما، تصميم social، تصميم manipulation، بنستخدم تكنيك زي الdouble exposure. بس من المرة دي فكرنا بفكرة مختلفة شوية، إن إحنا هنبني project كامل، بحيث إن إحنا لما نيجي نعمل له presentation وننزّله عندنا على الBehance يبقى شكله متناسق وشكله مكمّل لبعضه. كون إن أنت بتكون عندك مشاريع كاملة على بعضها على الBehance بتاعك، فده بيقوّي منّه، يقوّي من تسويقك أنت برضه لنَفْسك، كإنّك مصمم بتعرف تعمل حاجات كتير، زي مثلًا ليك في الbranding أنا عايز التخصُّص، يعني أنا الأفضل إن أنت تتخصص في حاجة، بس إن أنت تعرف حاجة عن كل حاجة دي بتبقى حاجة كويسة. فإحنا بنجرّب إيدينا، عايزين بس إحنا لسه بنتعلّم، كالناس المشاركة معانا آآ هدفها بس إن هي تتعلّم لحد ما كل واحد يلاقي ضَلِّته، أنت هتتخصص social، مطبوعات، branding، اللي أنت عايزه. فكنا طالبين logo من الناس، إن إحنا نعمل logo بفكرك أنت، بتخيُّلك أنت، ما اشترطناش حاجة على حد، وكارت شخصي، يعني بداية بسيطة كده. فالناس ما شاء الله عاملين، أو الناس اللي مشاركة معانا عاملين لوجوهات شكلها جميل. هنبتدي إن إحنا نشوفها كده ونعلّق عليها ونشوف كنا ممكن نطلع بيها بأحسن حاجة إزاي، نكمّل الpresentation، المحتويات بتاعة الpresentation علشان نكمّل عليها في الفيديوهات اللي جاية. كده الshare شغال. طَب أول حاجة معانا النهارده وهي أميرة الشامي. تمام، هافتح كده الlogo، نتفرّج عليه كلّه كده على بعضه وبعدين نبقى نعلّق عليه. أميرة، تمام، الكارت حلو أوي، عاجبني الألوان بصراحة. إمم، تمام، حلو أوي. طيب، ممكن نعرف فكرته أستاذة أميرة لو ينفع؟ مساء الخير الأول. لا مساء أنا كنت الفل. فكرة إن إحنا بنعمل presentation لينا، آه، مش مش presentation كاملة الproject كامل، يعني أنا كده هاعيده تاني عشان لا، لا، عايزة لا، لا، أشارك لا، لأ، معاكم ما فيش مشكلة، لأ عادي، إحنا مش الفكرة أنت بتعمل لأ logo تمام، بتاعك أنا أنت. أنا عملته على إنه ليّا، يعني إيه اللي هو باعمل كارت ليّا، طب حلو. بس لو كان ساعدني كنت كمّلت فيه أفضل يعني. هو كويس جدًا على فكرة، أنا ما قُلتش حاجة، بس أنا عايز أفهم أنتِ عاملاه لنفسِك، كويس؟ طب ممكن آه، إيه الجزء اللي فوق تمام. ده ما هو الجزء اللي فوق ده قصته طويلة، هو ده في الآخر اسمي برضه، أصلًا؟ بس مقسوم نُصّين. إمم، لفة طويلة كنت عايزة أضبطه أكتر، ده أنا عاملاه من 12 سنة فاتت، من 18 سنة فاتت، إمم، فهو ده عايزاه يبقى الهوية بتاعتي. حلو أوي. كنت باقول لك عايزة أشتغل عليه أكتر عشان مش ده اللي أنا عايزاه. لأ كمّلي عليه، ما تغيّريش الفكرة، كمّلي عليه، بالضبط يعني فكرته جميلة ما شاء الله، أضبّطه. حلو. طب الfont ده يعني font جاهز والّا typography أنتِ اللي لأ كاتباه؟ فونت جاهز، ما فيش typography، ما كانش وقت، بس عاجبني الفونت ده جاهز أصلًا، يعني ماشي، العدل فيه بسيط كده وخلاص، بس هو فونت جاهز. حلو أوي، تمام. طيب ده الmock up بتاعه، اهم. وجينا لمّا حطيناه على الكارت، أنا عاجبني الكارت، أكتر حاجة عاجباني في الكارت إيه، إن إحنا خدنا الlogo عملنا منه قطوعات كده، عملنا منه pattern، دي أها. أكتر حاجة عاجباني، بس ككارت هو ده الضهر حلو، إنما كوِش لأ، مضيّعه، محتاج يترتب كتير، محتاج والحتة يترتب. البيضا اللي طالعة وحشة، والفونت مش اللي على الشمال ده مش مضبوط برضه. بالضبط، يعني أنتِ جاوبتِ على الحاجات محتاج. اللي أنا كنت هاقولها، بس لأ، ما هو أنا عاملاها ما كانتش عاجباني، بس لأ، هو الضهر أنا لو اتكلمت عن الضهر، الضهر شكله حلو، يعني الpattern والتنسيق والألوان ما شاء الله جميل جدًا. بس هنا أنا من رأيي كنا ممكن مثلًا نجيب الجزء ده هنحطه في الجنب هنا، تمام، والاسم تمام. بلاش بقى، إن الاسم خلاص أنا عامله في الlogo فأنا مش هاكرره تاني، فأنا ممكن أكتبه عادي بfont عادي، graphic designer ورقم التليفون. تاني حاجة الicons المحطوطة تحت دي، هي مرصوصة بس ما إيه لهاش علاقة هدفها؟ بيّا خالص، ما لهاش علاقة ولا بالكارت، أي حاجة، كنت لسه بالضبط. ضبّطتها لسه. فيعني هو محتاج تنسيق تمام. بس مش أكتر.
إنما اه كألوان لا حلو، هظبطه في بس. الكارت الاساسي بقى. حلو. تمام. تمام، تسلم ده يا عبد. الضهر وده الوش، يعني قُلنا التعليقات بتاعتنا عليه. تمام، حلو أوي. اه تمام. تمام. طيب ده اللوجو بتاع هند، بُناء العقارية. إمم، ده الكارت. طيب، أول حاجة في مشكلة هنا بالنسبة للألوان، هو اللوجو بسيط، شكله حلو، بس في مشكلة بالنسبة للألوان. موضوع الألوان مهم في اللوجوهات، أنا بابني براند، فبابني ألوان، فالعقارات مش هينفع إن أنا ألعب بيها بالألوان دي. تمام. الألوان برضه محتاج إن أنا هاشتغل على عقارات، فأنا هاستخدم الألوان اللي هي القافلة شوية، أو الألوان اللي هي زي مثلًا الرصاصي، زي البني المحروق، زي ممكن أسود، أحمر، دهبي، silver، حاجات زي دي. بس كون إن أنا أستخدم ألوان كتيرة زي دي كده لأ، هتبقى صعب. دلالات الألوان مهمة بالنسبة لي. تمام. فهنا مشكلة الألوان. ككارت أو عفوًا كلوجو بسيط، شكله حلو، بسيط، باين إن هو بتاع عقارات. تمام. محتاج مننا شوية مجهود بس بسيط في الsearch على الأقل، وهيطلع كارت جامد، أو هيطلع لوجو أنا مش مُصِر ليه على كارت، هيطلع لوجو جامد جدًا، حلو أوي. وبمناسبة برضه الshutter، تعالوا كده ندخل مثلًا، هاكتب هنا real estate logo. لو أنا دخلت كده على shutter real estate logo، بُص الحاجات، أنا مجرد بس داخل هنا أغذي عيني كألوان، كشكل، كfont، تمام، كتنسيق، مش أكتر. يعني مثلًا لو أنا هاستخدم، بُص البيت هنا مجرّده من تفاصيله كلّها، خطين، شكل الشباك، خلاص أنا عرفت إن ده بيت. نفس النظام هنا، بُص الألوان المستخدمة، أشهر أنواع اللوجوهات بتاعة الreal estate أو العقارات بتبقى بالألوان دي، أو الألوان الدهبي برضه دي معايا، الكحلي، حاجات زي كده. تمام. فعيب اللوجو ده هنا إن إحنا كنا بُخلا شوية، ما دوّرناش. لإن أنا عارف شغل هند، وعارف هي تقدر تطلّع إيه، فهنا أنتِ كنتِ بخيلة شوية، ما اديتيش لنفسِك وقت إن أنتِ تدوّري أو تعملي تغذية بصرية. ماشي. بالنسبة للكارت، طيب أنا لو جيت للكارت، الجزء ده كويس، الألوان يعني شغالة. بلاش في الكروت أو بلاش في المطبوعات الصغيرة أعمل drop shadow، مش ضامن هيطلع كويس في الطباعة والّا لأ، فأنا عامل هنا drop shadow، عامل هنا drop shadow. الtexture شكله جميل، بس ما فيش تباين ما بين الاتنين، الألوان حاسسها قافلة كلّها على بعضها، مع إني كنت ممكن أفتّحها شوية، ألعب بدرجات الألوان. هنا اللوجو بألوانه محطوط هنا على الكارت ضاع. في مبدأ عندنا في الطباعة، في شغل الطباعة، غامق على غامق ما يركبش. تمام. تاني حاجة، أنا مستغل المساحة الأكبر في إن أنا أحط صورة، مع إن الكارت المفروض أحط فيه الdata تبان أكتر، فتضبط معايا. يعني الكارت أنا محتاج العميل لمّا ياخده يعرف وسيلة تواصل، يعرف يوصل لي، فهيوصل لي من خلال الصورة؟ لأ طبعًا. الضهر شكله كويس، شكله لذيذ، بسيط، بس أنا مش عارف إيه المُغري في شركة بناء الكلمة. أنا كنت ممكن خدت اللوجو هنا حطيته في الضهر خليته باللون الأبيض، تمام، كان هيضبط معايا. مشكلة الproject ده، أو مشكلة اللوجو بالكارت، إن إحنا بس كنا محتاجين نعمل تغذية بصرية زيادة شوية، إنما كفكرة تمام شغال. وهند ممكن تطلّع شغل أحسن من كده، لإن أنا شُفت شغلها قبل كده. ماشي. ندخل، لو حد، بس أنا عايز الناس تتابع معايا في الmeeting، عشان لو حد بعت رسالة يقول لي. تمام.
طيب نيجي حبيبة، تيجي مثلا هي في نودلز كارد، ده PDF ودي صورة تقريبا حاجة واحدة. حاجة واحدة، خلينا بره أحسن، خلينا في اللي بره. طب تعالى ندخل هنا كلوجو. مم. نودلز روم حلوة أوي. يعني على حسب ما أنا فهمت فهو الطبق والشوكة والمعلقة في النودلز، والشنب ده الشنب اللي هو الصيني. وهنا اللي هي مين اللي داخل معانا جديد؟ محمد. وهنا اللي هي القبعة بتاعت الصين وكده. ونودلز روم، حتى الكلمة واخدة الشكل اللي هو الكيرفات واللولوة بتاعت النودلز وكده. بصراحة عاجبني كفكرة حلو. بس في مشكلة بسيطة، الألوان برضو. كألوان هنرجع لها كمان شوية، بس نشوف الكارت. بس عموما حلو جدا. هنا نودلز روم وأرقام التليفونات، فتافيت روم تمام. الداتا مش مظبوطة، في حاجة في الداتا. الفونت محتاج يكون يعني أخف من كده شوية، على محاذاة واحدة. الأيكونز تكون غير دي. الايكونز دي فيها مشكلة، شكلها غريب كده. فممكن نستخدم ايكونز اخف من كده شوية، اخف على العين على الاقل. الظهر الجزء ده برضو نفس نظام الفونت، يصغر سنة بسيطة. برضو في مشكلة في الالوان، يعني الالوان كبنيات متهيألي ما تليقش على النودلز. هنشوف دلوقتي امثلة لو عايز اعمل تغذية بصرية واشوف كالوان النودلز. بس كفكرة لوجو جامدة بصراحة، عجباني. لو انا جيت هنا هكتب في شطر نودلز لوجو. انا ممكن استخدم شاتر، وممكن استخدم بنترست، وممكن استخدم بيهانس، بس انا بميل لشاتر. شاتر بينجز بصراحة. كنودلز، نودلز هتلاقيه يلعب اصفر واحمر وابيض، حلو قوي. اصفر واحمر، اصفر واحمر. هنا اسود واصفر، اصفر واحمر. درجات الاحمر عموما يعني مش ثابت على درجة. هنا مثلا الطبق هو اللي لونه بينك واصفر واخضر. اسود، اصفر، احمر. اسود، احمر. تمام، اسود احمر، حلو. جابانيز نودلز، طريقة الكتابة هنا حلوة. شكل الباندا والكلام ده، احنا كده كده رمزنا للصين بالقبعة والشنب. آه، كمل. الشوكة كانت معانا، نتفرج. برضو دي كشكل البنت الصينية أو الكورية أو الآسيوية عموما. تمام. هنا برضو يعني أنا بقلب بس بتفرج كده. أنا يعني لو حابب إن أنت تفكر في فكرة لوجو للنودلز، أنت بتفكر في كده. تبتدي انت تدور، غذي عينك بس على الاقل. اتفرج، بصوا هنا مثلا مستخدمش الاحمر ولا الاسود، بس مستخدم معايا اصفر وابيض ولبني واورنج بسيط بس. فممكن ناخد الالوان من هنا، نوظف الوان زي دي مع اللوجو بتاعنا، هيطلع شكله تحفة بصراحة. مع التعليقات اللي احنا قلناها على شكل الكارت، الخطوط بتاعت الكارت والايكونز. طيب لو انا حابب ان انا اجيب ايكونز، اتفقنا قبل كده احنا ممكن ندخل على فريبك. اسهل حاجة بالنسبة لنا، وهكتب هنا كونتاكت ايكون، وانزل الملف واتعامل. اظن مفيش اسهل من فريبك. في غير فريبك في فلات ايكون، موقع برضو بيديني ايكونز. في موقع تاني بس انا كل ما اجي افتحه مش عارف بيعلق معايا، وبالذات في اللايفات اللي زي دي كده. ايكون اب، بص هيقعد يحمل سنة. ناس ممكن تشغله عندها ايكون اب. السبيلنج بتاعه اهو، ICON ABE، بي فور بن. كل ده عندي. 3 مواقع دول ممكن اجيب من عليهم ايكونز. بس انا بفضل فري بيك ليه؟ لان هو بيديني شكل زي ده كده. لو انا فتحت حاجه زي دي، عند الايكونز ستروك بس، عند الايكونز فيل، عند الايكونز
fill باللون الأبيض محطوطة جوّه دايرة وهكذا، وبيدّيني تنوُّع social icon وcontact icon. ده طبعًا لو أنت شغّال على الillustrator، ولو مش شغّال على الillustrator أو شغّال على الphotoshop ممكن تشدّها drag وdrop على الphotoshop على طول، تمام؟ فيا حبيبة ممكن إن إحنا ناخد الألوان زي ما اتفقنا كده، زي ما اتفرّجنا، ونوظّفها معانا هنا نغيّر بس، لإن الألوان البُنيات والألوان دي ممكن تمشي شوية على الكافيهات، بس بما إنه noodles وكده فعايزين نخلّي الألوان واخدة من ألوان الnoodles أو من الطابع بتاع الnoodles كده. بس كفكرة logo جامدة بصراحة. نشوف ماليكا، فاضل ما عندنا ماليكا وtravel. ماليكا، ماليكا handmade candles. تمام. الألوان كويسة، حلوة، ألوان حرارية لايقة على الشموع والنار وكده، بس حاسس إن هو formal أوي، يعني logo لابس بدلة، مع إني كنت ممكن أخلّيه funny عن كده بما إنه handmade candles وبتاع، حاجة حلوة، يعني مش حاجة واخدة الformal، يعني مش باعمله لشركة عقارات أو لمحامي علشان أخلّيه formal، لأ، أنا محتاج إن هو يطرقع شوية، فكنت ممكن ألعب بالfont، الشمعة بلاش إن هي تكون مهندمة كده زيادة عن اللزوم، ممكن أطرقعها شوية برضه، فكان كل ده options بالنسبة لي، بس كألوان وكتكوين لأ، أنا عاجبني بصراحة، شكله حلو. handmade candle يعني بُص هنا إحنا لاعبين بالfont في الsubtitle أو في الslogan أو في المسمى اللوجو، وصف اللوجو أكتر من الكلمة ذات نفسها. هنا حطيناه على mockups شكله كويس جميل على الmockups بتاعته، بلاش ندخل على الشغل ده، في هنا وفي هنا، ده PNG ده JPG وده الكارت، شكله لطيف في الكارت، تمام. الضهر شكله حلو، بس الوش الfont هنا يعني مستخدمين الfont ده فكبّروا شوية، نكبّره. وممكن الdata دي تيجي على سطر واحد، بما إن الdata مش كبيرة يعني، ممكن أجيب الفيسبوك وأحطه هنا ورقم التليفون أحطه هنا، وأكبّر، أبتدي أكبّر. البرواز شكله حلو في الضهر وفي الوش، بس بلاش أحط نفسي تحت ضرس الناس اللي هي بتتعامل في الطباعة اللي بتقص المقص، ليه؟ لأن هو عمره ما هيطلّع لك المساحات البيضا أو الزيادات البيضا دي بالضبط، لازم هتلاقي حاجة جاية على حساب حاجة، فدي هتعكننك أنت، الناس اللي هي بتحب الOCD أو إن هي عندها مشكلة إن حاجة تكون جاية على حساب حاجة والتوازن والكلام ده كله، فهتلاقي مشكلة هنا. إن ممكن يقطع لك من هنا شوية، ممكن تيجي هنا، تزوّد هنا، تقلل هنا، وهكذا. فبلاش نحط نفسنا في الموقف ده، يعني خلّيك في الsafe side، بلاش براويز، تمام. logo travel. معلش أنا كنت عايزة أقول بس حاجة بمناسبة البرواز، هو أنا كنت عاملة حسابي في الطباعة، نعم؟ كنت سايبة مسافة كبيرة يعني والله قبل أنا ما الطباعة. عنديش مشكلة، أنا عارف إن الناس هتسيب مسافة، هتسيب نُص سنتي هامش وكده، بس هو برضه اه وهو بيقص والله ما هتضبط معاه، أنا باقول لك كده عن تجربة، ويا عالِم ما يعني هو أنا عادي ممكن المقص هو يضبطها already لك، الكارت أنا طبعته، يعني هو أنا طبعته. وطلع كويس؟ طلع طب مضبوط، أصل أنا ماشي. عاملة حسابي في زيادة كويسة يعني. أنا فاهم، والله أنا ما عنديش مشكلة، أنا باقول لِك وارد إن هو تحصل، فكده وكده، يعني وارد كده تمام. ووارد تضبط، وارد ما تضبطش، أكيد أكيد بس. فهو أنا عادي، أنا ممكن أعملها وتضبط، وممكن أعملها وما تضبطش، ضبطت معايا مرّة، ما ضبطتش مرّتين، أنا اتشائمت، أنا باقول لِك عن تجربة شخصية، تمام فاتشائمت ماشي. من موضوع البرواز ده، ما عدتش باعمله، إنما إحنا لو كده إحنا سايبين نُص سنتي هامش، عاملين مساحة، الراجل وهو بيقص لإن هو برضه الناس الفنيين مش زي بعضهم. في ناس ممكن يالّا كده خلّص دنيتك، وفي ناس تانية لأ بيتأنّى وبيضبط الدنيا ودي مضبوطة، دي مش مضبوطة وهكذا، بس لأ يعني أنا مش هاحُط نَفْسي في الموقف ده. تمام. لوجو الtravel والكارت بتاع travel شركة سياحة، برضه نَفْس المشكلة بتاعة هند، ما تعبناش في إن إحنا ندوّر كتير. تاني حاجة اللوجو ده منتشر جدًا، يعني أنا شُفته كذا حاجة، كذا مرّة عفوًا، كذا مرّة.
مع شركات سياحة في أماكن مختلفة، هاته من على شاتر أو من على فري بيك، حط اللوجو غيره لي بألوان معينة وارزع بس. حتى your tag line here أو your tag in here ما تعبناش، وحتى ادينا له هوية، أي هوية، أي اسم، وعملنا له هو سلوجان. ده فعلا. نعم، بتاع محمد صح؟ ده بتاعنا على فكرة، أنا ما شفتش. أو بتاعنا. ما شفتش. أنا لوجوهات شبه دي. الشبكة بتقطع عندك وفي أو قال الصوت لي في بيقطع يا كتير محمد. شبهه، بس أنا ما كنتش شفت حاجة شبه دي. طب بص، أنا هقول لك على حاجة، طب بفكرني كده طيب. بكرة وهبعت لك واحد زيه بالظبط، عميل معايا شغال عليه. والله. والله ادخل بس على الفيسبوك كده، وأنا مش عايز أقول لك مم. اسمه يعني، بس أنا هبعته لك أنا، نفس الشكل كده بالظبط. فأنت كنت بخيل يا محمد في إن أنت بس ما كنت شفت دورتش. فكرة أنا. هو أنت عندك النت فيه والله مشكلة أنا بس الصوت شفت فكرة بيقطع. شبهها يعني. امم خلاص أنا مش هتكلم. قول طيب. هو أنا جبت الفكرة من. أنا شفت بدل الشمس اللي محطوطة ديت اللي هي الدورية. امم كانت شنطة والطيارة جواها. فأنا ما شفتش أنا نخلة واللي هو أنا عملتها بطريقة السحاب ديت اللي هي قطعت الدايرة من تحت. طيب بصراحة هو بالنسبة لي اتهرس كتير، فأنا لو هعمل لوجو، أنا لو بعمل لوجو العميل بيطلع بالمنظر ده، لا أنا كده بغش العميل، والعميل هيرجع لي تاني، لأن هو يعني أنا بتكلم دلوقتي على العملاء إن هم البراندات. أنا بعمل براند، مش بعمل لوجو هيتحط على يافطة، يتحط على أي بتاع كده والسلام. أنت فاهمني طبعا. أنا اه. بخاطب الفئة اللي هي لا، ده عايز البراند مختلف، أنا بفكر في لوجو، مش مجرد إن أنا بعمله كتاسك بالنسبة لي إن أنا هشارك. أنت عارف الحسنة الوحيدة هنا إيه؟ الألوان. ايه. الألوان والتناسق بس. مم. حتى في الكارت هنا التناسق مش أحسن حاجة، يلا عشان بس أقفلها لك كمان. كمان. طيب معلش، أنا هنا في الكارت، في وش الكارت أنا حاطط اللوجو وترافل ايجنسي مثلا أو حاجة زي كده، ليه كررتها هنا تاني؟ طب ما أحط هنا مثلا المدير، السكرتير، مدير المبيعات. ما انا مش عارف كنت احط المين طيب. ما هو انت يا محمد، انت ما احنا كنا اتفقنا ان احنا نعمل هوية لنفسنا بحيث ان احنا نكمل عليها، انت هنا خلاص، انت وقفت هنا، حتى لما نطلب حاجات المرة اللي جاية انت مش هتكمل. ليه؟ لان انت اصلا مم. مفيش هوية، مفيش فكرة للمشروع. تمام. هنا مثلا في المشاريع اللي زي دي، أميرة، ده براند بتاعها، هتحاول تطبعه لنفسها. تمام. مم. هتشتغل على نفسها، يعني هي عايزة تعمل ايه، هوية لنفسها او تعمل براند لاسمها وكده، كجرافيك ديزاينر هتبتدي تشتغل. هند، هنا هي كانت بخيلة، بس هنا على الأقل في بناء العقارية، في مثلا هنا برضو نفس يعني شبه البروجكت بتاعك شوية. أنا ما عملتش هوية لنفسي. حبيبة النودلز، نودلز روم، هبتدي إن أنا أكمل بقى إن هو مطعم نودلز أو حاجة بتعمل نودلز، هعمله بقى فليرز، هعمله إعلانات سوشيال. تمام. مليكة، أنا مخصصه هنا إن هو إيه، بيج على الفيسبوك بتاعت هاند ميد أو محل بتاع هاند ميد كاندلز، مم. ومديله هوية كاسم وبتاع. شايف هنا؟ لا، انا محدد انا هشتغل على ايه، انا عارف سكتي، انا هكمل. انما انت هنا معلش، انا لو دخلت على فري بيك هجيب لوجو زي ده واحطه على الكارت وخلاص. بس احنا عايزين نتعود او نشتغل ان احنا نعرف نعمل ايه، نعمل هوية كاملة، متطلباتها ايه. نفكر انا كنت عايز الناس تفكر في اللوجو، اللوجو يكون وراه فكرة، وراه قصة. ابتدي اعمل وصف للوجو علشان لما اعمل برزنتيشن اعمل وصف كالوان، انا اخترت الالوان دي بناء على ايه، القطع ده ولا الاسم، الفونت ذات نفسه بيبقى ليه وراه قصة، مستخدمه ده ليه. احنا لو دخلنا على بيهانس دلوقتي، انا عايز الناس تدخل على بيهانس وتكتب براند ايدنتيتي او لوجو ايدنتيتي، وتتفرج تشوف البرزنتيشن عامله ازاي، وتشوف وصف اللوجوهات عامله ازاي. انا مش طالب من الناس، والله ما كنت طالب شغل واو او شغل احترافي، انا عارف ان الدنيا يعني محتاجين شغل متوسط وشغل على قدنا، بس على الاقل يعني نعمل حاجة بتاعتنا احنا. يعني انا لو رحت على شطر زي ما بروح كده وهكتب ترافل لوجو اهو،
تعالَ كده نتفرّج مع بعض، شكل اللوجو بتاعك عامل إزاي؟ فين؟ أهو، طيارة. اتهرست، هرست كتير. أنا ليه بافرّجك هنا على شَطر؟ عشان ما تقلّدش، أول حاجة، تمام؟ لإن أول فكرة هتيجي في دماغك الحاجات اللي زي كده، فابعد عنها. إحنا زي ما اتفقنا قبل كده، إن أنت بتتفادى يعني الحاجات بتاعة أو التعديلات بتاعة العميل إزاي، إن أنت بتقول له شوف لي الحاجات اللي أنت شُفتها وعجبتك قبل كده في السوق، أو البيدجات اللي أنت متابعها مثلًا، علشان ما أعملش شبهها من غير قصد. بُص، حاجة زي كده، أنا مكمّل لسه معاك، بُص دي، تمام، بُص دول، إمم. الطيارات دي اتهرست، والنخلة والكلام ده كلّه. طب مع إني لو كنت جِبت مثلًا عملت هوية أو عملت شكل للbrand أو للمشروع اللي أنا باعمله، اسم مثلًا agency معيّنة، وابتديت إن أنا أشوف الاسم وأحرّفه مع أو أعمل له merge كده مع حاجات تدُل على السياحة، هيبتدي إن الموضوع معايا يبقى أحسن. ليّا هوية، مش أي agency وخلاص travel يالّا، شركة سياحة. أنا مش عايز أشتغل كده، شركة سياحة وخلاص، شركة سياحة، طيارة، شمس، جبال، مش عارف إيه، خلصت. السياحة هتقول لك إيه أكتر من كده؟ طب ما هاقول لك على حاجة، في شركات سياحة متخصصة بس في رحلات الحج والعُمرة، أيوه، أيوه. صح؟ طب ليه ما كنتش هافكّر في صح. حاجة زي كده، شركة سياحة مثلًا دينية أكتر، ما بتشتغلش في أي سياحة غير شركات أو شغل اللي هو الحج والعُمرة، شغّالة عُمرة دلوقتي وفي موسم الحج بتشتغل حِج. رحلات دينية مثلًا، بتعمل رحلات دينية سواء في جوّه مصر أو برّه مصر للأماكن الدينية، عمومًا بقى مش هاخصّص مثلًا أي ديانة معيّنة، لأ، شركات يعني رحلات دينية عمومًا. فأنا باعمل هوية لنفسي، يعني الproject بتاعي يكون ليه شكل. أنت هنا معلش متكتِّف، هتبقى مخنوق وأنت شغّال، إمم. ما فيش أفكار قدّامك، هتحس إن كل حاجة محروقة، أنا هاعمل ده، ده اتحرق قبل كده، الكارت اللي أنت عامله أصلًا ما فيهوش روح. غير مثلًا حاجة زي دي، بُص هنا، ده بتاعي، كارتي، ما فيش شبهه، ليه؟ أنا أول ما علّقت على ده ليه؟ الشكل بتاع اللوجو واخده عامله الإضاءات بتاعته واخده عامله كpattern مستخدمه معايا، ده بتاعي أنا اللي عامله. غذّيت عيني برّه ولقيتهم إن هُم بيستخدموا مثلًا pattern معيّن أو بيقطّع اللوجو أو بيجيب قطاعات من اللوجو ويبتدي إن هو يوظّفها معاه. عجبتني الفكرة، فهابتدي إن أنا أطبّقه بقى على شغلي أنا. أنت فهمت الفكرة عاملة إزاي؟ أيوه تمام الناس معايا يا فهمت. جماعة والّا مع الأسف؟ وأنا مرحلة إن هو يبقى اللوجو يعني الوحيد واللي ما فيش زيه. إيه؟ أنا قابلتني مشكلة برضه، يعني باقول لك قابلتني برضه مشكلة، كنت باعمل لوجو إمم، دكتور أسنان، إمم، حسيت فعلًا إن كأن كل الأفكار موجودة قبل كده كلها، حلو، كنت باعاني علشان أوصل لحاجة مختلفة أوي يعني، يعني في الآخر برضه حسيت إن ما فيش اختلاف أوي. حلو أوي. طيب الناس لمّا بتيجي تفكّر في اللوجو، معلش أنا عايز أسأل كده والناس تجاوبني معلش، الناس لمّا بتيجي تفكّر في لوجو معيّن بتعمل إيه؟ لو انطلب منّك لوجو، طريقة تفكيرك هتبقى عاملة إزاي؟ وأنا بالنسبة لي مثلًا باسأل العميل اللي قدامي إيه الفكر اللي في دماغه، الألوان اللي هو حابب يستخدمها، آه، كده. حلو أوي، تمام، ممكن أحاول ألعب على أول حرف مثلًا. فأنا بفكر بطريقة، اللي هي أنا سهل الممتنع، يعني تشوف هتلاقيها بسيطة قوي بس اللي هي رسمتين خطين ثلاثة كده، إمم، بس في الآخر فكرتها باينة. حلو، كده ما كانش اللي أنا عاملاه، أنا حاسة تفاصيله كتير عايزة أقلله شوية. تمام. دي مدرسة والألوان تانية، ده style تاني في الشغل. قوي، الإيه؟ اه الجريدينت الكتير قوي ما ما في بتضبطش، بتدخلني في دوامة تانية، يعني ممكن حلو، أعمل جريدينت واحدة بس كده، شادو واحد قليل جدا كده. تمام.
ممكن برضو أبدأ الأول أجيب يعني إيه المكان اللي أنا هعمل عليه لوجو وأعمل الدراسات عنه. ممكن يعني أعمل محاكاة لحاجة موجودة عنده أصلا في الحاجة اللي هو بيبيعها أو كده، حلو. أو عاوزها. ممكن تضربي مثال يا هاجر، زي حاجة كده زي ايه؟ ما مثلا لو ملابس، اه. لو يعني لو ملابس مثلا هشوف يعني حسب بقى نوع الملابس اللي هو بيبيعها. مم. أو مثلا لو قهوة، مم. هشوف مثلا مكان الأول أكيد هيبقى مثلا ألوان بنيات، أو المكان بتاعه فين، بيخاطب مثلا فئة معينة يعني، حلو. كده يعني. أنا حلو مش أوي. عارفة أضرب مثال قوي ماشي، انت كده زي الفل كطريقة تفكير، انا عادي ممكن مع العصف الذهني يطلع حاجات اكتر من كده. طب سؤال معلش. وممكن حسب ستايل مم. المكان، حسب يعني ايه؟ حسب ستايل المكان تعمل ستايل المكان، كويس. الديكور بتاع المكان. حلو قوي. مم. طيب هل اللوجو لازم ان هو يعبر حرفيا عن الحاجة اللي صاحب المكان ده او البراند بتاعي بقى بيقدمها، ولا لا؟ أيوه. هو مين اللي المفروض أيوه لازم. أيوه عشان هو كمان اللوجو بيميز المكان جدا. طيب معلش يعني هقول لو لك على حاجة. هقول لك على حاجة، انت قلتي بيميز المكان. الله ينور عليك. بس انت مم. بيميز المكان فاهمة بيها حاجة تانية. طيب انت لما بتشوفي مثلا آه... لوجو فودافون، بتفهمي ان ده هو بتاع، ما انا هسألك وانت جاوبي، بس يعني قولي اه او لا. لوجو فودافون، بتعرفي ان ده بتاع شركة اتصالات مثلا، او شركة متخصصة في موضوع لا الاتصالات وكده؟ لوجو اديداس لا او نايكي او بوما، بتاعت شركة منتجات رياضية وكده؟ لا برضه. طيب. لو أنا مش عارفة مش مم. مش هبقى عارفة ده بتاع ايه. الله ينور عليكي. طيب ايه اللي خلاكي اول ما بتشوفي الشكل الدايره بتاعت فودافون او علامه الصح بتاعت نايكي دي، بتعرفي ان ده بتاعها، يعني دي مثلا شركه نايكي؟ من كتر استخدامنا مثلا للحاجة أو الإعلانات بتاعتها أو براند مشهور. نايكي مش تبع انا اول ما بشوفه، لو انا ما اعرفش ان هو تبع شركات رياضيه او ان انا ما شفتوش قبل كده او انا ما اعرفش مين نايكي، مش هعرف ان هو تبع حاجات منتجات رياضيه. بس الفكره في ان هو عمل اسم وعمل براند من الشهره، قادر يخليني ان انا اول ما بشوفه اعرف ان دي تبعها. ليه؟ لما انت قلت يا هاجر، لما انا سالته قلت مم. ان اللوجو لازم يعبر عن الحاجه اللي بيقدمها، قلت اه لازم. بس هو مش لازم ولا حاجة. فكرة اللوجو هو بس عبارة ان هو بيميز او بيعلم الحاجة. انا اول ما بشوف اللوجو ده بعرف ان ده بتاع كذا. تمام. أيوة. اللي مم. انتي قلتيه قبل كده بقى كهوية المكان او الوان المكان، طابع المكان، الحاجة اللي بيقدمها، كل ده داخل معايا في ان انا ببني بيه براند مكمل ليا. ماشي. فودافون كشكل، انا اول ما بشوفها بلاقي بعرف ان دي فودافون. كويس. لما بنشوف اعلانات فودافون في رمضان، هو ما بيحطلكش اللوجو. اخر حاجه بيبص عليها اللوجو. لو احنا بنتكلم بقى على اللوجو اللي هو بيشرح البراند او بيبين البراند بتاعي. تمام. بس تلاقي الناس المودلز او الممثلين كلهم طول الاعلان شغالين، اللي لابس كرافته حمراء، اللي ماسك تليفون فيه جراب احمر، اللي ممكن يلاقي يلبس تيشيرت كده مخطط ابيض واحمر، ممكن تلاقي فازه لونها احمر في الاعلان. تمام. كل ده بيدل على فودافون. اللون داخل معايا في الهوية بتاعتي، ويجي في الآخر خالص يظهر لك بقى فودافون والسلوجان بتاعه. فحتة إن اللوجو لازم بس يعبر. يمكن هم. يمكن علشان هي يعني اتعرفت خلاص. طب لو هو حاجة لسه بادئة ومش معروفة، يعني متهيألي ممكن توضح ليها اللوجو أكتر، ممكن. ولا؟ أنا معاكي، أنا ما عنديش اعتراض. بس بلاش التعبير الحرفي عن الحاجة. بلاش إن أنا أعمل لوجو تعبيرا حرفيا، يعني بهدوم زي ما أنت قلتي، أحط له قميص وبنطلون. بالعكس ممكن أيوة ألعب على حاجة فهمت. تانية. تمام. طيب احنا في آخر الفيديو ده كان مقصدنا في الأول وفي الآخر إن إحنا عايزين بس الناس تفكر في اللوجوهات، تدي مجهود لفكرة اللوجو،
تدوّر أكتر، تعمل تغذية بصرية، حتى لو مش هتنفّذ المشروع ده ككُلّ، بس تستفاد إن هي تعرف تعمل تغذية بصرية إزاي، تتفرّج على presentation كتير، تدخل على behance، تدخل على pinterest، تدخل على شاتر، freepic، كل المواقع اللي إحنا بنستخدمها في التغذية وإن إحنا بنجيب من عليها resources وكده. فأتمنى إن الناس يعني تحاول تضبّط الوجهات اللي كانت معانا النهارده، الألوان، الكارت الشخصي وكده. من المرات اللي جاية هنبتدي إن إحنا نبني حاجات على الهوية، يعني ممكن المرات اللي جاية نعمل حاجة تانية تبقى معانا في الهوية البصرية أو الfull identity بتاعة شركة معيّنة أو بتاعة brand معيّن. فده كان الفيديو بتاع نقد التصميمات للLogo وللكارت الشخصي. فده نهاية الفيديو، شكرًا جدًا، وأشوفكم على خير في فيديوهات تانية.